مرة سمعت ميكانو المغرب، كنت جالس يعني في المحل بحال هكا، جاو لعندنا فهمونا، يعني طرحوا علينا البرنامج ديالهم وفهمونا ومشينا لعندهم، وداكشي اللي قالوا لنا فعلا هو اللي لقينا الحمد لله. دابا تقريبا انا عضو في ميكانو المغرب تقريبا شي 4 سنين دابا، والحمد لله تلاقينا مع ناس مزيانين، اصدقاء، استفدنا منهم، استفدوا منا، الحمد لله دازت الامور مزيانه الحمد لله. كانت التجربة ديالي مع تكوين المعلم تجربه ممتازة، يعني قرونا المدة ديال 3 شهور، ما كرهناش تكون اكثر من 3 شهور لان كانت تجربه زوينة وشيقه صراحة. استفدت من تكوين المعلم كيفاش تكون معلم حقيقي، وكيفاش تحمي راسك، انك تجي الصباح سالم وتمشي سالم، راه هذاك هو الرباح. من الضروريات تكون عندك الاساليب ديال الوقاية، تكون عندك صباط sécurité، يكون عندك les gants، يكون عندك يعني لابس اللبسه ديالك ديال الحماية. عاوناتني هاد الشهادة اللي خديت بزاف د الحوايج، عاوناتني فيهم اللي ما كناش كنعرفوهم من قبل. في هذا الحديد الجديد تعاوننا بزاف ديال الناس واستفدنا منهم، وحلات لي عيني على بزاف ديال الحوايج اللي ما كنتش كنعرفهم بزاف صراحة، اللي ما كنتش كنعرفهم، ويعني وليت كتبان لي شي نظره اخرى للمستقبل، لانني انا قبل ما كنتش متيق كاع ما دخلتهاش لراسي انني ان افريقيا غادا دير هذه البادرة. النصيحة اللي كنبغي ننصح خوتي الحريفيه انهم ما يتردوش يمشيو ويتسجلوا. في الاخير كنبغي نشكروا افريقيا وميكانو المغرب والتكوين المهني على هذه الجهود اللي قاموا بها كاملة باش كونونا. أفريقيا منبع السعادة.